السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. ناري هضري طولي ويا والله ما يمكنش، راه بزاف بزاف. عرفتي راه كيرد التفاصيل ديال الفيديوهات ديال ناعمة البدوية، فكيقول على انها في واحد اللقطة من المقطع ديال الفيديو ديالها اللي كانت نشراته كانت كتبكي واحد شوية ضحكات، فكيقول على انه تم الاعتقال ديال بنتها وديال نسيبها، اضافه لزهير اللي كان اصلا راه déjà معتقل. كيقول سرهم حين تعداو على ديك المراة مسكينه، وكيقول نيت حين كينشروا لينا عقوق الوالدين، وكيشكر الزروالي على الوقفة ديالو مع ديك المراة مسكينه. ان شاء الله حتى تاخذ حقها كامل ومكمول. كيقول جالسة كتبكي وكتشكي وا super chat وا super chat، واللي عنده شي حاجة صيفطها. قال له واش كضحكي على المغاربة؟ يعني انا ما قاداش نهز الحمل، يعني انا باغا ندير المحامي وباغا. فاش غنقول لكم اخوتي الله يدير شي تاويل ديال الخير وصافي.